الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. مدرب محمد وهبي خدام باش يوجد المنتخب المغربي لمرحلة جديده. دابا كيتبع بزاف ديال اللاعبين المغاربة في الدوريات الاوروبية، وكيحاول يختار افضل العناصر باش يكونوا في المعسكر الجاي ديال المنتخب، حيت دار اللائحة الاولية فيها بزاف ديال اللاعبين باش يشوف المستوى ديالهم قبل ما يختار اللائحة النهائية للمباريات الوديه. كاينين لاعبين جداد اللي ممكن يعيط ليهم، كاين احتمال كبير المدرب يعطي فرصة للاعبين جداد متالقين مع الفرق ديالهم في الدوريات الاوروبيه، نايل العيناوي وشادي رياض وامير ريتشاردسون. وهاد اللاعبين جداد ممكن يعطيو نفس جديد للمنتخب المغربي. اول مباراة وديه غادي يلعبها المغرب ضد المنتخب الاكوادور نهار 27 مارس في اسبانيا، والمباراة الثانية غادي تكون ضد المنتخب الباراغواي نهار 31 مارس في فرنسا، حيث المنتخبات ديال امريكا الجنوبية كتكون صعيبة ومليئة بالتحديات. وفي هذه المباريات الودية محمد وهبي غادي يجرب لاعبين جداد باش غادي يشوف شكون غادي يلعب اساسي في المباريات الرسمية. اللي كيطرحوه بزاف ديال الناس، واش غادي ينجح محمد وهبي في هذا البداية مع المنتخب المغربي؟ الراي ديالكم في اللاعبين، وشكون هو اللاعب اللي تبغيوه يجي للمنتخب المغربي؟ هاد المباريات كتعتبر اختبار مهم للمنتخب المغربي، وهذا هو السبب دابا كلشي كيشوف محمد وهبي كيفاش غادي يمشي مع المنتخب المغربي. المباراة غادي تعطي لمحمد وهبي فرصة باش يجرب بعض اللاعبين، يقدر يعطي فرصة لاسماء جبين راسهم داخل المنتخب. حسب بعض الاخبار محمد وهبي غير بزاف ديال اللاعبين، اكبر عدد ممكن من اللاعبين المحترفين في اوروبا. كاين عدد كبير من اللاعبين المميزين في مختلف الدوريات الاوروبية، ايجابي وفي نفس الوقت هادشي غادي يخلق تحدي كبير للمدرب للتشكيله النهائية، حيت اي لاعب كيبغي يكون في اللائحة النهائية وما بقى والو للمنافسات. كاين شي واحد ما بغاش يشوف لاعبين جداد في المنتخب، محمد وهبي يقدر يمنح الفرصة لبعض المواهب اللي تالقوا في الدوريات الاوروبية، ان لاعبين شباب يقدروا يعطيو حلول جديدة للمدرب في بعض المراكز بحال رومان سايس، الياميق، نصيري. بقى كاع هاد الايجابيات، محمد وهبي كيواجه تحدي كبير وهو كيفاش غادي يختار التشكيلة المثالية. في النهاية مباراة المغرب والاكوادور والباراغواي اللي تكون اختبار مهم للمنتخب. السؤال اللي كيطرحوه بزاف ديال الناس، واش غادي نشوفوا اسماء جديدة مع المنتخب المغربي في هذا الفترة؟ خوتي الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وبارطاجيو واشتركوا في القناة، ونشوفكم في فيديو جديد.